أهرامات الجزائر. نعم، أهرامات في الجزائر ليس مجرد هرم أو هرمين وجدت صدفة أو مبنية بشكل عشوائي وهامشي ورتيب، لا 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 لا، بل أكثر من 100 هرم تمتد على طول الجزائر وعرضها. وهذه الأهرامات مصممة بطريقة هندسية مذهلة ودقيقة لدرجة أنها تضاهي أهرامات الجيزة في مصر. فأهرامات تحاكي حركة النجوم والكواكب والأجرام السماوية، أهرامات ضخمة وعظيمة تمتد طوليا وعرضيا لمساحة شاسعة، أهرامات بعضها يرجع إلى الماضي القديم جدا جدا، أهرامات تحمل أسرارا وألغازا ما زالت لم تكتشف إلى اليوم، أهرامات مكث فيها وبجوارها ابن خلدون لسنوات وكتب فيها مقدمته الشهيرة. فما قصة هذه الأهرامات الجزائرية المنسية والتي لا يعرف بوجودها حتى الجزائريين أنفسهم؟ ولماذا يخفي العالم أهرامات الجزائر ويمارس تحتيما عليها بينما تحظى جارتها الأهرامات المصرية بكل الاهتمام العالمي؟ وما هي الأسرار والألغاز الغامضة التي تحملها هذه الأهرامات الجزائرية؟ من شمال الجزائر إلى جنوبها ومن شرقها إلى غربها تتوزع الأهرامات فيها، بعضها فخم مدهش عظيم والبعض الآخر عادي، بعضها حديث ويرجع إلى قبل 16 قرن، وبعضها قديم ويرجع إلى ما قبل الميلاد، والبعض الآخر ضارب في القدم ويرجع إلى أكثر من 5 و6 آلاف سنة، أي أنها بنيت في فترة بناء أهرامات الجيزة في مصر. فالمميز في أهرامات الجزائر أنه أولا بناءها لم ينقطع إلى وقت حديث، فعلى مدار أكثر من 6000 عام تقريبا بقيت تبنى، وذلك على عكس أهرامات مصر مثلا اللي جميعها بنيت في فترة زمنية محددة ومن ثم انقطع بناؤها. أما ثانيا فأهرامات الجزائر لا تعود إلى حضارة واحدة بل إلى عدة حضارات مثل الحضارة الأمازيغية والرومانية وغيرهم من الحضارات التي لا نعرفها. فأعمار أهرامات الجزائر بدقة أو حتى بتقدير قريب من الدقة غير معروف، وذلك بسبب الإهمال وعدم الاهتمام والتعتيم المتعمد. فيوجد نقص مهول بالمعلومات عن هذه الأهرامات وذلك بسبب غياب البحوث والدراسات حولها. فأهرامات الجزائر منسية بالمعنى الحرفي، وذلك بالرغم من أنه لو تم الاهتمام والعناية فيها ودراستها سيكشف العجب العجاب عنها وراح تاخذ شهرة واهتمام عالمي واسع وراح تدر على الجزائر دخل سياحي جيد. لكن مع غياب الاهتمام الحكومي وعدم توفير ميزانية من قبل الدولة للاعتناء بها وترميمها ودراستها غابت أهميتها وكأنها ليست موجودة. المهم وبشكل عام فأغلب الأهرامات بالجزائر بتتركز بولاية تيهارت بحيث يوجد فيها 10 أهرامات، وبالجبل الأخضر يوجد 3 أهرامات، أما في الجبل العراوي فيوجد 10 أخرى ذات قواعد مربعة. أما أكثر هذه الأهرامات أهمية وعراقة فهي المغارات ال5 في بلدة فرندا، وهناك بالتحديد اختلى وعاش ابن خلدون 4 سنوات بجوار الأهرامات هربا من الحياة السياسية والنزاعات اللي فيها إلى حياة الكتابة والتدوين، وفي هذه المنطقة استلهم وكتب مقدمته الشهيرة. فتصميم وهندسة أهرامات الجزائر فريد من نوعه مختلف عن الشكل الاعتيادي للأهرامات التي نشاهدها في مصر، ليبيا، السودان، أمريكا اللاتينية. فبياخذ العديد من الأشكال كالشكل الدائري بقاعدة مربعة أو مستطيلة أو الشكل المخروطي، وبالأعلى بياخذ شكل القبة على عكس الأهرامات المصرية مثلا اللي بتاخذ الشكل السهمي. ويزعم بأن شكل الهرم الجزائري مش مصمم بشكل عبثي بل يقوم على حسابات فيزيائية دقيقة وبني بحسب مواقع النجوم، وبالتالي فهو أفضل الأشكال اللي بتمتص الطاقة الكونية المنبعثة من المجرات والنجوم والكواكب. هذا من جانب. أما من جانب آخر فالأهرامات الجزائرية مبنية باستخدام كتل حجرية ضخمة يبلغ طول كل كتلة بين متر إلى متر ونص. المدهش بالموضوع أنه هاي الكتل الحجرية الضخمة أساسا غير موجودة بالمناطق المحيطة بالأهرامات وقد تكون نقلت من أماكن بعيدة، وهذا ما أثار دهشة الباحثين أنه كيف تبنى هذه الأهرامات بكتل حجرية ضخمة وصعبة الحمل غير موجودة بالمنطقة، ولذا انتشرت أسطورة تقول بأن هذه الحجارة هبطت من السماء. أما إذا ذهبنا إلى داخل الأهرامات الجزائرية فسنجد ما هو أغرب، فمن الداخل سنجد غرف ومعارض ودهاليز وممرات وسراديب تقود بالنهاية إلى حفرة الدفن التي يتواجد بداخلها تابوت الملك. وهذا بالتحديد ما يميز الأهرامات الجزائرية عن غيرها من الأهرامات المصرية، كثرة الدهاليز والغرف والتفاصيل داخل الهرم الواحد. فعدد الغرف في بعض
أهرامات الجزائر قد يصل إلى 20 غرفة، وبعضها مجهز بمقاعد ووسائل راحة وترفيه، وفي داخل غرف الدفن نجد رموز ومشاهد صيد ورسومات لحيوانات. أما أبرز وأشهر هذه الأهرامات فهي: 1. هرم إيمت قاسن، واللي أنشئ قبل 2400 سنة وتحديدا بالقرن الرابع قبل الميلاد. فهذا الهرم واحد من أقدم المعالم الأثرية الجزائرية، ويعتبر أقدم ضريح ملكي في شمال إفريقيا. وإيمت قاسن هذا هو أحد أعظم الملوك الأمازيغ اللي حكموا مملكة نوميديا، بحيث بنى له قومه ضريحا عظيما بعد موته. لكن للأسف فأسرار هذا الهرم لم تكشف بعد، وذلك لقلة البحوث وبسبب السرقات الكبيرة اللي حدثت للأغراض اللي كانت داخل الهرم. وكمان وبالرغم من أهمية هذا الهرم إلا أنه يعاني من الإهمال الفج كبقية إخوته من الأهرامات الجزائرية، وتم تصنيفه كواحد من بين أهم 100 معلم أثري مهدد بالانقراض. 2. هرم قبر الرومية، واللي لحد اللحظة غير معروف تاريخ بنائه، لكن من المؤكد أنه بني قبل أكثر من 2000 سنة. فهذا الهرم يقع في تيبازا، ويتميز بحجمه الكبير وارتفاعه اللي بيصل 261 متر عن سطح البحر، وكان يستدل به من قبل الملاحين والصيادين بسبب إمكانية رؤيته من مسافات بعيدة وشاسعة. فهذا الهرم عجيب للغاية، تحفة فنية نادرة، فيوجد به 4 أبواب وهمية ضخمة يصل علو الباب الواحد منها إلى 7 أمتار، بجانب ممرات وسراديب وأبواب سرية لا يمكن للإنسان العادي أن يكتشفها إلا إذا كان باحثا أو مختصا. فيقال بأن هذا الهرم هو ضريح كليوباترا سيليني، ابنة كليوباترا العظمى ملكة مصر. فبحسب الرواية فإنه الملك الأمازيغي يوبا الثاني زوج كليوباترا سيليني كان يعشقها إلى حد الجنون، ولما ماتت حزن عليها حزن شديد للغاية، فقرر تخليد ذكراها بتحفة معمارية خالدة، ولذا بنى لها ضريح عظيم على شكل هرم مخروطي كبير يحاكي الأهرامات المصرية، وذلك كون زوجته من أصول فرعونية. ويقال بأنها اشترطت عليه بأنه إذا أراد أن يتزوجها أن ينقل مصر إلى نوميديا، أن ينقل النيل والأهرامات إلى الجزائر. وفعلا فعل ما أرادت، فجعل من وادي مازفران صورة للنيل، وحاكى كل العادات الفرعونية داخل قصره. ولما ماتت قرر الاستمرار بالتفكير بنفس العقلية، فبنى ضريحها على شكل الأهرامات الفرعونية مع جعله مخروطيا لتكون مميزة عن الكل. فهذه الرواية وبالرغم من أنها تحظى بتأييد كبير إلا أنه البعض برفضها. فالبعض يعتقد بأن هذا الهرم يعود إلى القرن الأول أو الثاني قبل الميلاد، والبعض الآخر يقول بأنه يعود إلى سنة 5 ميلادي، وآخرون الذين يدعمون رواية كليوباترا سيليني يقولون أنه يعود إلى سنة 40 إلى 70 ميلادي. وهناك من يعتقد بأن هذا الهرم بني في عهد الهيمنة المسيحية الرومانية، كونه على أحد الأبواب هناك نقش بارز للصليب، ولذلك أطلق على هذا الهرم اسم قبر الرومية اشتقاقا من كلمة روماني. لكن في الحقيقة فهذا الصليب هو صليب لاتيني وليس صليب مسيحي، ومن يعرف التاريخ الآخر للصليب غير التاريخ الديني له يعرف جيدا بأنه تقديس الصليب وظهوره لم يبدأ مع صلب المسيح، وإنما بدأ قبل ذلك بآلاف السنوات، وكان موجود بالحضارة المصرية القديمة والحضارة العراقية وغيرهم من الحضارات. المهم هذا الهرم يتكون من 80,000 متر مكعب من الصفائح الحجرية المتساوية، ومحيطه يبلغ 180 متر، وقطره 60 متر، وارتفاعه 33 متر. بينما هذا الضرر الذي تشاهدونه على القبة فهذه كانت محاولة فاشلة خلال فترة حكم العثمانيين من أجل فتح الضريح ومعرفة أسراره، فقام الباشا صالح الريس بتفجير قبته ليبحث عن مدخل ويعرف ما بداخل الهرم. لليوم الغموض ما زال قائم حول من بنى هذه الأهرامات ومن دفن فيها أو عن سبب بنائها. وعدا عن هاي الأسئلة فهناك أسئلة أخرى أكثر أهمية ما زال الغموض قائم حولها، مثل كيف كانت الحضارة اللي بنت هاي الأهرامات، وإلى أي درجة هاي الحضارة كانت متقدمة، وكيف كان شكل المجتمع وقتها. فما بنعرف إلا الشيء اليسير جدا، لأنه الدراسات والبحوث والكشوفات القليلة والمتواضعة أصلا لم تبحث إلا في مكان الهرم. أما في المناطق المحيطة والتي قد يكون لها ارتباطات بالأهرامات فلا يوجد. لكن بشكل عام فعلى الغالب فإن هذه الأهرامات هي أضرحة ملكية لملوك أمازيغ سكنوا شمال إفريقيا. طيب الآن السؤال المهم الذي يطرح نفسه، الموميات، الكنوز، اللوقة الأثرية اللي كانت داخل هاي الأهرامات وين راحت؟ فهاي الأشياء بتعطينا كل المعلومات اللي بنحتاجها حول هاي الأهرامات، فوينها؟ وهل يعقل إنه أهرامات مبنية بهذه الدقة وبهذه العظمة ما فيها حتى موميات؟ الإجابة بسيطة للغاية، وحتى إنك أنت بتعرفها، فرنسا.
ففرنسا لما استعمرت الجزائر كانت أول من نقب عن هذه الأهرامات وكشف محتوياتها، فوجدوا الكثير من الكنوز واللغة الأثرية، ووجدوا كمان الموميات، فلهطوها ونهبوها ونقلوها إلى باريس، فحرفيا لم يبقوا فيها شيء. ومن ثم بعدهم أتى السارقون والمخربون وأكملوا المهمة، ولذلك فالفرنسيين تسببوا بضياع معالم الأهرامات وتاريخها، وهذا ما عقد من عملية دراستها. بينما تحظى إخوتها الأهرامات المصرية بالكثير والكثير من الاهتمام العالمي، لا يعرف أحد بوجود أهرامات في الجزائر ولا حتى الجزائريين أنفسهم، وهذا يرجع إلى أولاً بسبب الإهمال وعدم الاهتمام الكافي من قبل الجهات الرسمية. فموضوع كبير مثل هيك بده اهتمام ودعاية وعناية ولجان مختصة من أجل التنقيب والدراسة. أما السبب الثاني حول التعتيم الممارس على هذه الأهرامات، فهو أنه هناك جهات تحاول التقليل من أهمية التاريخ الأمازيغ، فيريدون اختزال الوجود الأمازيغي في قرون محددة للغاية، وتصدير صورة بأنه الأمازيغ بلا ماضي ولا تاريخ ولا تراث ولا إرث ولا ثقافة ولا حضارة، وبأنه كل حضارتهم قامت على يد غيرهم من الرومان واليونان والفرنسيين. وهذا الاشي عملت فرنسا جاهدة لترسيخه في فترة الاستعمار الفرنسي لتبرر احتلالها لهم. فهذه الأهرامات تبرز التراث والإرث الأمازيغي، ووجودها وبنائها بهذه الطريقة المعقدة والعلمية يدل بما لا يدعو مجالا للشك على عبقرية ورقي الشعب الذي بناها وبراعته بالهندسة والرياضيات وغيرها. وهذا دليل قوي ودليل دامغ يثبت بأن من سكنوا هذه الأرض كان لهم تاريخ وحضارة وتراث وإرث وأجداد متحضرين. وهذا ما يعاكس أطروحات الفكر الآخر الذي يدعي بأنه هو من جلب الحضارة والتمدن لهؤلاء البرابرة سكان الكهوف. المهم خلونا نرجع للفرنسيين اللي بالتاريخ المعاصر كان لهم دور كبير للغاية في محاولة طمس التاريخ الأمازيغي. فبالبداية اعتقدوا بأنه هاي الأهرامات ترجع إلى الفترة المسيحية الرومانية، وذلك بعد مشاهدتهم لرمز الصليب على أحد الأهرامات. لكن لما اكتشفوا بأنه هذا الصليب مش الصليب المسيحي وإنما يرجع إلى حضارات أخرى، خلصوا. فالفرنسيين كانوا يستمدوا شرعيتهم من الرومان، وذلك بأنه فرنسا تستعمر الجزائر كاستمرار لحضارة أجدادهم من الرومان، وذلك لأجل تطوير وتحضير سكان هذه المنطقة، وإنه هاي الأهرامات الرومانية هي الدليل الدامغ الذي يثبت هذا الإشي. وعشان هيك فالفرنسيين كانوا مهتمين كثير بالتنقيب وشادين حيلهم لأقصى درجة. لكن لما اكتشفوا أمازيغية هاي الأهرامات وإنه الأمازيغ كان لهم حضارة عظيمة، اتوقفوا عن التنقيب وسرقوا الموميات والكنوز اللي كانت بداخلها وأخفوها عن الباحثين والأثريين، ومن ثم أغلقوا الملف نهائيا لأنه صار يزعجهم ويسبب لهم صداع كبير ولا يخدم أيديولوجيتهم. وبعد ذلك أصبحوا يركزوا على طمس الهوية الأمازيغية، وذلك لكي لا يعلم الشعب الجزائري بتاريخه. طبعا هذا الكلام خلال حقبة الاستعمار الفرنسي للجزائر. الآن انتهى الاستعمار الفرنسي، لكن هذه الأهرامات ما زالت تعاني من السرقة والتخريب والإهمال وعدم الاهتمام الرسمي. ففي الحقيقة فالعالم لا يخفي الأهرامات الجزائرية بقدر ما الجزائريين أنفسهم هم من يخفونها. فنحن هنا لا نتكلم عن شيء هامشي، بل نتكلم عن تاريخ شعب، عن ماضي شعب، عن حضارة شعب، عن إرث شعب، عن أجداد شعب. وهذا الإرث بالطبع يجب الاهتمام والعناية به ونشر الدعاية له في كل مكان والمطالبة باسترداد ما سرق منه. فمن لم يصن تاريخه ويحافظ عليه كيف سيكون قادر على بناء حاضره ومستقبله؟ فالتاريخ هو هوية الشعوب.